ما زلت في دفاتري قصيدة، وفي ظلال أعيني كشمعة جديدة، وفي ظلال أعيني كشمعة جديدة. ما زلت مثل وردة الربيع وحيدة. إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدي الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامجكم قضايا إريتريا. اليوم سنتحاور معكم حول الاقتصاد في داخل بلادنا، وحول ما يتعلق بالتنمية البشرية والمالية والاقتصادية، وحول ما يتعلق بما ورد في الأسابيع الماضية عن موضوع مول أو برنامج مول، وما قام به النظام من تمويل اقتصادي لبعض المشاريع، وما حدث في ذلك من بعض الانفتاحات، شاكرين لهذه الخطوة وسائلين الله سبحانه وتعالى أن ينعم على بلادنا الخيرات. كما أننا سنتناول في خضم مناقشتنا اليوم وقضيتنا اليوم، هل اقتصاد إريتريا في الوضع اللائم بموقعه؟ هل اقتصاد إريتريا والشعب الإريتري على وضع سليم بما يقابل مكانه الدولي ومكانه الاستراتيجي؟ ما هي ثورات إريتريا بماذا تنعم؟ ثروات إريتريا وبماذا تنعم؟ وما هي المشاريع التي يمكن أن يستفاد منها من داخل إريتريا؟ وما وضع الإريتريين الذين يعيشون في خارج إريتريا تجاه اقتصاد بلادهم؟ كذلك ما هي المشاريع التنموية التي تكون من خارج إريتريا لمستثمرين أجانب؟ كل ذلك سنتناقش حول هذا الموضوع مع فضيلة الشيخ عبد العزيز عطا. باسمكم جميعا أرحب به فإلى هذه المحاور. كذلك مشاهدي الأكارم، من بيده معلومات حول هذه الأمور يستطيع أن يتداخل معنا عبر وسائل التواصل الاجتماعي، والرقم الذي يظهر أمامكم في الشاشة 044 779 47 83 14 17. فإلى المحاور. حياكم الله شيخ عبد العزيز. الله يحييك ويبارك فيكم شيخ. أنا إيش قلت، ثورات ولا ثروات؟ قلت ثورات. الوضع الآن كله ثورات. نحن لا ندعو إلى الثورات، نعم، ندعو إلى الإصلاح. نعم. منهجنا وقضيتنا الدعوة إلى الإصلاح، وليست الدعوة لإقامة الثورات. نعم، أبدا. أولا الشيخ عبد العزيز، مقدمة حول الاقتصاد، حول المال، حول أن تنعم الأرض بالخيرات بيد من؟ من الذي لديه السلطة بأن يأمر الأرض فتنبت ويأمر السماء فتمطر؟ من الذي بيده المال والبنون؟ من الذي بيده السلطة
الاقتصادية. فإليكم السؤال. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية الملك لله تبارك وتعالى. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وقوله سبحانه وتعالى ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها أحسنتم. وما يمسك فلا مرسل له من بعده. إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. لكن نحن الآن في مجال الرزق. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد والله يرزق من يشاء بغير حساب. فالله سبحانه وتعالى هو الذي يعطي. والله جل وعلا يقول أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. أحسنتم. ويقول سبحانه وتعالى أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فظلتم تفكهون. ثم قال أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. كنت أتمنى تكمل. فظلتم تفكهون فظلتم تفكهون في قضية الزرع. الزرع نعم. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إن أكمل الآية. فظلتم تفكهون. لا هنا انتهت الآية. لا ثم أفرأيتم لا فيها تكمل. عموما نكمل بعد ذلك يا شيخ عبد العزيز. الشاهد أن الله سبحانه وتعالى هو الذي بيده الرزق وبيده الأمر، بيده الخير وبيده الماء، وينزل الماء سبحانه وتعالى ماء واحدا وينبت به الزرع، فتجد الزرع مختلف الألوان مختلف الأشكال مختلف الطعم وهكذا إلى آخره. فالله سبحانه وتعالى هو الذي يعطي، ولكن أنت كأيها الإنسان لديك القدرة على التكيف مع ما منحك الله سبحانه وتعالى. فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. هذا الذي كنت أريد أن تضيف. طيب شيخ عبد العزيز، هذا جميل أن الأرزاق بيد الله سبحانه وتعالى وأنه هو المتحكم فيها، وأن هذه عقيدة يجب أن تكون في قلوب الناس، أن الأرزاق بيد الله وليست بيد الأنظمة ولا الدول ولا الملوك، ولكن الله يعطي من يشاء ويمنع من يشاء. أسباب هذه الأرزاق التي نحن نقول هي بيد الله متى يعطينا الله إياها؟ عشان ننتقل لموضوعنا إريتريا. أول الأسباب هي طاعة الله سبحانه وتعالى واتخاذ أمره. وأحيانا ربما يأتي متسائل يقول طيب الإنسان الكافر يرزق. لا، هل عندك دليل على ماذا؟ على أن الأرزاق بطاعة الله. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن العبد لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه. جميل. فيكون من أسباب حرمانك الرزق ماذا؟ المعصية. فكذلك من أسباب والله جل وعلا يقول ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أحسنت. إذن الله سبحانه وتعالى بسبب إيمانهم وتقواهم وعدهم بأن يفتح عليهم أسباب الرزق من السماء والأرض، ولكن بسبب تكذيبهم عوقبوا. فالجفاف يأتيك بالعقاب. وربما الله سبحانه وتعالى يعطيك الخير والنعمة وأنت على معصيتك ليعطيك حتى إذا استتببت وأمنت أخذك والعياذ بالله. صحيح. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. يا سلام.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. يا نعم. سلام. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. يا سلام. بالله يا شباب عايز أعلق علينا على هذه الآية وخصوصا ختامها والله يرزق من يشاء بغير حساب. أولا وصف الله سبحانه وتعالى وصف الرجال، قال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. ما معنى هذا الكلام؟ قلوبهم لا تزال متعلقة بالله يا شيخ برهان، وتلك القلوب رحم الله تلك القلوب، قلوب لا تلهيهم تجارة مهما كان عندهم من ثراء أو من مال، فلا تلهيهم هذه الأمور عن ذكر الله سبحانه وتعالى وعن عبادته وعن إقامة الصلاة. يعني هذا دليل على أنهم رواد مساجد، لأنه ذكر الله سبحانه وتعالى وقال في بيوت، فهؤلاء صفاتهم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال، ثم سماهم من هؤلاء؟ رجال. اللهم اجعلنا منهم. آمين. اللهم اجعلنا منهم. رجال. وما صفة هؤلاء الرجال؟ لا تلهيهم تجارة، زاد صفاتهم. نعم. لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. لا تزال قلوبهم معلقة بالآخرة، يعني عندهم أعمال بدنية وعندهم أعمال مالية وعندهم أعمال القلوب. نعم. ثلاثة أشياء جمعوا بين الأعمال كلها. يا سلام. أعمال بدنية هي الصلاة والزكاة. والزكاة أعمال مالية. ما هي مالية؟ نعم. مالية. أعمال مالية يعني ينفقون أموالهم. وعندهم أعمال القلوب اللي هي يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وقال عنهم أيضا أعمال اللسان أو كذا يسبح له فيها بالغدو والآصال، يعني هم أيضا ذاكرين لله سبحانه وتعالى ليلا ونهارا. نعم. وختمت الآية بإيش؟ والله يرزق من يشاء بغير حساب. نعم. فكأنه يقول أن مثل هؤلاء الذين وصفوا بهذه الصفات هم الذين يرزقهم الله عز وجل بغير حساب. كأن نعم. الآية هكذا تقول في خاتمتها. نعم. شيخ عبد العزيز، واقع إريتريا من حيث الاقتصاد، لكن هناك نقطة تنبيهية، لعل البعض يقول يرى أن أهل الصلاح أغلبهم فقراء أو على الفقر، وأن أهل الفسق أغلبهم على الغنى. لو قال لك مثلا هذه بلاد الغير مسلمة ثرية وغنية وكذا، فالله سبحانه وتعالى لا يعني أنه وعد الصالحين بالرزق معناها أنه سيمنع، وإلا ماتوا أولئك، هلك القوم. الله سبحانه وتعالى يعطي من يشاء. الله سبحانه قال إيش؟ يرزق من يشاء. ولكن هذا كلام غير صحيح يا شيخ عبد العزيز. هل كل من اتقى الله واستقام أصبح فقيرا؟ لا. هل كل الفقراء؟ بالعكس. لا. والله من طبق هذه الآية وعمل بها، أن كان زمان الشيخ سعيد بن يسفر القحطاني يقول يا إخواني التزموا، أيام الصحوة، يقول يا إخواني التزموا فإننا التزمنا وجدنا من ربنا خيرا. ما من أحد استقام يا شيخ عبد العزيز إلا فتح الله عليه وأصبح على الأقل لا يحتاج إلى أحد. على الأقل هذا الدين يأتي بالمال وبالخير، لا يأتي بالفقر أبدا. الاستقامة تأتي بالمال، والذي يقول لك أن معظم الصالحين فقراء ما صدق ولا علم من كتاب الله شيئا، والله الذي لا إله غيره. وهؤلاء الصحابة حكموا بيننا، كيف كانوا قبل الإسلام وكيف كانوا بعد الإسلام. هذا الحكم جيل كامل. نحن الآن نريد أن نبين للناس هؤلاء مثلا الغير صالحين أو الكفار، مثلا نقول غير المسلمين، انظر إلى ثرائهم وغناهم، فحتى يعلموا أن ليس فقط هم الصالحون الذين يرزقون، حتى غيرهم يرزقون. يعني لما ذكرنا الآن أن ولو أن أهل القرى آمنوا
إلى آخر الآية. ثم ذكرنا قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن العبد لا يحرم بالذنب لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه. فحتى لا يفهم أنه غيرهم لا يرزق، لأنهم يرون خلاف ذلك، لكن هذا يعني أنه من أسباب الرزق الصالح الطاعة. وكذلك مثلا النبي صلى الله عليه وسلم من أراد أن ينسأ له في أجله ويبسط له في رزقه فليصل رحمه، يقول النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه من أسباب الرزق من تضيق عليهم. فهمنا هذه النقطة شيخ عبد العزيز. إذا كان الشبهة في أن الكفار هم أغنى من المسلمين، أيوة. هل هذه صحيحة؟ هل هذه الشبهة صحيحة؟ هذه واحدة. الثانية، هل بالفعل إذا رزق الله الكفار رزقا هم أحب إليه من المسلمين؟ لا. أليس الله يقول: إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون؟ أليس الله عز وجل هو الذي قال فيهم لما قال سبحانه وتعالى: الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب، ويعطي الآخرة لمن يحب فقط. الآخرة يعطيها لمن يحبهم فقط، وأما الدنيا يعطيها لمن يحب ولمن لا يحب. أحسنت شيخ عبد العزيز، لكن أنا بس أبغى أذكر يعني الآن يعني الكفار يمدهم الله بالنعم من أجل أن يبتليهم، بل لا يشعرون. أيوة، بس هذا نريد أن نعلم الناس أنهم أيضا الكفار يرزقون. هذا لا يعني من كلامنا أنهم لا يرزقون. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. طيب هذه أقوى آية في الرد على الذين يقولون انظروا إلى الكفار. يعني وأملي لهم إن كيدي متين. هو يمدهم سبحانه وتعالى اللي يريد أن يهلكهم. نعم. ولكنه يبتلي المسلمين بالفقر بسبب ذنوبهم وعاصيهم ليعودوا إليه سبحانه وتعالى. لكن إذا استقاموا يتحقق عليهم قوله تبارك وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا. أيوة، نريد هذا التفصيل فقط. أيوة. يعني أن القضية زي ما أنت ذكرت. يعني ما يقولونه بأن الله يوزع الأرزاق وأنك أيها الفقير أنتم معظمكم فقراء فهذا من أقدار الله وكذا، أعتقد هذا الآن لا يرد. الأصل أن الطاعة تأتي بالخيرات. نعم. يأتي، وليس الرزق فقط المال، وإنما الرزق المال، الصحة، العافية، الأمن، الاستقرار إلى آخره، الزوجة، الأبناء. أيوة. الآن خلينا ننتقل إلى إريتريا. نعم. كيف واقع إريتريا؟ هل نحن ننعم بالأمن؟ هل نحن ننعم بالاقتصاد؟ هل دخل الفرد عنده مال كثير؟ هل نحن بلادنا ما شاء الله مليئة بالأبراج؟ هل لدينا آلاف المستشفيات ومئات الجامعات وآلاف المدارس، وعندنا تكنولوجيا عالية من القطارات ومن الثورة الحيوانية عندنا نصدر للعالم كاملا؟ كيف وضع إريتريا؟ طبعا لا شك أن وضع إريتريا يحتاج إلى يعني كثير من الإصلاح والتغيير. لا، أعطيني وضع إريتريا. أنا أتكلم الآن، أنا أعطيك الآن. كثير من الأمور تحتاج إلى بلورة، غربلة من جديد. لا يزال التاريخ متوقف منذ أن ذهب العهد الإيطالي والعهد الدرج، ما نمى شيء في إريتريا إن لم يسلبها ما كان عندها، ما سلبها منه لم ينمي شيء. عهد الدرج ثم عهد التحرير الآن لا يزال الوضع فيه ضعيف جدا، فلا يزال الناس لا يجدون الأمن المائي، يحرمون من الماء كثير، تنقطع المياه، لا يزالون لا يجدون الأمن. لماذا إلى الآن النظام لم يصلح قضية الماء؟ ما السبب؟ نحن لدينا بحر الحمد لله، ومنطقة إريتريا منطقة مياه تستطيع أن تحفر 100 متر 150 متر فتأتي. ما المشكلة؟ بل منذ أن جاءت الحكومة الجديدة أنشأت سدود كثيرة، لكن أنت تستغرب طيب لماذا هذه السدود لم تكفي هذا الشعب، ومع أنه الشعب الإريتري ككل مع الذين في الداخل والخارج بالكثير يصلون 7 ملايين،
ولا في الداخل ما أظنهم يكثرون عن 3 ملايين. مع ذلك الماء ينقطع. لو وصلوا 2,000,000 كويس يا عبد العزيز. مع ذلك الماء خرجت من إريتريا. مع ذلك الماء ينقطع والكهرباء تنقطع. نعم. فما الأسباب؟ ولا يزال يعني، وإن كان بعض الإصلاحات كما ذكر في برنامج مول الذي مول 1090 شخصا ليقوموا ببعض المشاريع الضعيفة، لماذا لا يستجلب رأس المال الإريتري؟ نحن في عندنا تجار من هذا المنبر يا شيخ عبد العزيز نتقدم بالشكر الجزيل للنظام أنه فعلا بدأ بهذه المشاريع ولو كانت قليلة. هذه المشاريع أظنها يعني ليست حديثة، ولها ما شاء الله قبلها سبقها كثير، يعني ربما سمع هذه إحدى المشاريع. في أكثر من مرة سمعت مثل هذه التمويلات، لكن هل تؤدي بالغرض؟ لا يزال الوضع في إريتريا يعني اقتصاديا ضعيف. أنت الآن تدخل لا تجد بنك، لا يوجد بنوك عالمية، لا يوجد إلا البنك الإريتري. بنك الإريتري لا يوجد في أسمرة كلها إلا يمكن صراف واحد. وهل تستطيع أن تستخدم فيه بطاقات خارجية؟ لا يزال الوضع. الإنترنت غير موجود إلا في المقاهي والفنادق وعلى ضعف. لماذا العالم يعني أنت ترى من التقدم يعني الذي أضعف الدول الآن متقدمة في كل وسائل التواصل الاجتماعي. نعم. أضعف الدول. نعم. لماذا تحرم إريتريا من هذا؟ هذا سؤال. الله المستعان، نستغفر الله ونتوب إليه. سؤال يحتاج إلى أجوبة، ولا بد يعني المسؤول الذي مسؤول عن اتصالات أو مسؤول عن كذا في البلد، عن في الحكومة، لا بد أن يجاوب على مثل هذا. لماذا يا شيخ عبد العزيز من قلت نخت عرين احنا نعرن لنا؟ لماذا لا بد لنا أن يا شيخنا الآن الواجب على المسؤول وضع في المسؤولية، وهو مسؤول أمام الله. هؤلاء القوم ما من راع يسترعيه الله رعية أيا كانوا. ما اشترط الرعية هذه أو الراعي أن يكون مسلم، حتى لو كان غير مسلم. أنت راعي استرعاك الله رعية، هؤلاء ولاك عليهم. جميل. وسوف يسأله الله، وسوف يسألك الله سبحانه وتعالى، لأنه في يدك الإمكانيات أن تعطي الإذن، أن تفعل، أن تأتي شركات عالمية تجعل عندك الإنترنت، تجعل عندك تبني. بل في أثرياء إريتريين في الخارج يستطيعوا أن يدخلوا. النظام يقول نحن في فترة حرب والأعداء حولنا، يجب أن يستتب الأمن. ما رأيكم في هذا القول؟ لا بد من هذه الأمور أن تزول. لا بد أن تفتح صدرك للآخرين، وأن تصطلح مع جيرانك وتبني البلد. تفكر، يكون همك في بناء البلد. نحن كما ذكرنا في الحلقات الماضية لدينا 1000 كيلومتر في الساحل. هذه ثروة يتمناها الناس، ثروة على البحر الأحمر، ثروة سمكية، ثروة فوسفات، ثروة مش عارف إيش. وممكن أن تجد أيضا البترول فيه، والبلد ممكن أن يوجد فيه الحديد والمغنيسيوم والذهب والفضة والنحاس والألمنيوم وغيرها من الأمور. نحن عددنا قليل جدا. الخير الذي يخرج من البلد ممكن يأكلنا ويأكل جيراننا كمان. فلماذا المسؤول هناك دراسات تقول لا يفكر أن الثروة السمكية تكفي، الثروة السمكية واستخدام شاطئ إريتريا يكفي لتمويل الشعب الإريتري 100 سنة أمام. وهذه أيضا من الثقافات اللي أنت تستفيد منها حتى يجد ينمي اقتصاده الشعب الإريتري. ممكن أنت ل100 سنة نقول 50 سنة نبيعه و50 سنة ناكله، نبيع لجيراننا إثيوبيا، جيبوتي، مصر، السودان. هؤلاء يستهلكون السمك بكثرة. وضع الشباب يا شيخ عبد العزيز، الهجرة لا تزال مستمرة. وضع الفتيات، الهجرة لا تزال مستمرة فيهن أيضا. ووضع الاختطاف موجود حتى الآن. غرق الناس في الطرقات، في البحر،
موجود أيضا. لا يزال الشعب يعاني من الفقر ويمول من الخارج. هذه المشاريع يعني مول. كيف يعني يمول من الخارج؟ يمول من الخارج عن أهاليهم، يمدونهم بمصروفات. يعني الشعب الموجود في أوروبا وأمريكا وأستراليا يمول أهله. تعليقكم حول هذا يا شيخ عبد العزيز؟ لا نزال هو الكلام يعني كما ذكرت لك سالفا، يحتاج أن نجلس مع الخبراء نبني خطة، نجعل الدول الحديثة دائما تأتي تجعل خطط 5 و10 و20 و30. مثل ما أنت الآن العالم تراه في كثير من الدول يقول لك الخطة ل2030 2030. هذه خطط تبني عليها الأمم حضاراتها، تبني عليها كما ذكرتم في المرة الماضية. مثلا دول الخليج وبعض الدول التي حولنا كانت لما كانت إريتريا بها من الخيرات والتطور كانت هي صحراء. الآن أين إريتريا وأين هم؟ ماليزيا منذ كم نشأت؟ سنغافورة وغيرها من البلدان كثير، رواندا أين كانت وأين أصبحت الآن؟ نحتاج أن نجلس مع خبراء اقتصاديين. أول شيء تحتاج من كل مسؤول أن يكون عنده هم تطوير البلد وحب لبلده. أول شيء الحب لهذا البلد المسكين، ثم هم يا من توليت أمر الناس، الله سبحانه وتعالى سائلك عنهم. لا بد يكون عندك هم كيف تنمي بلدك، كيف تخدم شعبك. أنت جعلت هنا في هذا المركز وزير مسؤول كذا، جعلت هنا لخدمة الشعب، لتخدم هذا وتقيم الأمن في البلد، لأنه لا يصلح الناس فوضى لا سرات لهم ولا سرات إذا جهالهم سادوا. فلا بد أن تقيم لهذا البلد ويعني تجلس وتفكر فيه. ثم الطرق الاقتصادية مليانة، ستجد الناس يخدمونك. الشعب الإريتري الذي في الخارج يحملون درجات ودكتوراه وغيرها ليخدموا هذا البلد، بس تصالح مع شعبك. الدول المجاورة تنعم بالخيرات. نحن على مقربة جدا من أثرى الدول كالمملكة العربية السعودية، بيننا وبينهم 50 ميل فرق في الثراء، شيء عجيب. بيننا وبين قطر شيء بسيط، بيننا وبين البحرين، بيننا وبين الإمارات وعمان هناك ثراء فاحش. في منطقتنا أثيوبيا أفضل مننا، تنعم بالخيرات، إن كان هو بلد فقير لحد ما، لكن كثير من وسائل التقدم تنعم به أثيوبيا، التعليم الكذا. الآن ابتليت أثيوبيا أيضا بالحروب وابتليت بالخلافات الداخلية السياسية. يعني هذه الأمور كلها سبحان الله أشبه ما تكون عقوبة من الله عز وجل أو تنبيه منه سبحانه وتعالى لتعد البشرية إلى ربها. حتى على كما تفضلت، حتى على النصارى عليهم أن يتقوا الله ويكون فيهم عدل حتى ينعمون، لأن العدل كما تعلم الشيخ عبد العزيز يعني سبب كوني لإقامة الخيرات. الأمم العادلة ولو كانت كافرة ينعم الله عز وجل بها الخيرات. فنحن في منطقتنا أثيوبيا وإريتريا نمر بظروف صعبة. يعني من هذا المنبر ننصح المسؤولين وننصح الشعوب وننصح كل إنسان عاقل أن لا يظلم، وأن يرجع إلى ربه، وأن يتحمل، وأن يعني يتحمل المسؤولية بتقوى من الله سبحانه وتعالى، فيخشى ربه فلا يظلم ولا يقصر فيها، وإلا فكلنا راجعين وسوف يحاسبنا الله عز وجل فردا فردا. إذا لم تكن هناك خشية من الله فإن الله سينتقم. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر.
وإن تشكروا يرضه لكم. هذا لا يعني أن الله يترك الكافر كما يشاء يفعل، لا، سينتقم الله منه. وأن المسلم كما يشاء يقع في الفسوق والفجور، لا، ستنزل عليه أشد أنواع العقوبة، لأن الله لا يرضى سبحانه وتعالى بالكفر. مشاهدي الأكارم، كنا في حديث أرجو أن يكون ماتعا لأنه ليس اختصاصنا. نحن نقرأ الاقتصاد من جانب شرعي من الكتاب والسنة، ونرى أن أساس البلايا وأساس الفقر هي الذنوب والمعاصي، وأن أساس الغنى والفضل والخير هو تقوى الله سبحانه وتعالى. نرجو من مشايخنا وأساتذتنا في داخل إريتريا أن يعوا هذه القضية، أن يعوها فعلا، وأن يبثوا الوعي والإصلاح والصلاح والتقوى بين الشعوب، وأن يخوفوهم من عقوبة الله عز وجل لا من عقوبة النظام، فإن النظام في النهاية هو بشر سيزول في يوم من الأيام مهما طال عمره، ويبقى الله عز وجل هو الذي يرث الأرض ومن عليها. فعلينا أن نتقي الله، على الأقل إذا متنا نموت ونحن نخاف الله عز وجل، ونموت ونحن ندعو إلى ربنا سبحانه وتعالى، وندعو إلى التمسك بهذا الدين وبتعاليمه الحنيفة، ونتعايش مع جيراننا بالخير بما أمرنا الله عز وجل به، ثم لننظر بعد ذلك كيف ستكون الأرض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب، من أجل